هنا درنا الغريبيه هنايا احبيبات، واحد درنا واحد نص قابسه تاع الدهان، تاع زبده، تاع دهان ولا زبده، اللي حبيتي ديري فيها، زبدة ولا دهان ولا. هنايا حبيباتي هنا الغريبيه هذه كما تشوفوا فيها شوية تاع كاوكاو، شوية تاع لوز، وحده زوج مغارف تاع جلجلان، ودرت فيها كاس تاع لاتاي تاع الزيت، ودرت فيها ال flan تاع vanille، flan تاع vanille، وقسمت له، وخماره تاع 16 غرام. الا ما كانش عندك الخماره ماشي شابه، ديري كاس ونص، كاس ونص، ديري sachet ونص اذا شتي الخماره تاعك ماشي شابه، parce que واحد راه يدير الخماره، راه يدير الكاطو، يعرف الخماره اللي مليحة والخماره اللي ماشي مليحة. شوية تاع ال flan، قلت لك الاخر تاع ال flan. شي وحده صغيرة نبدلها هنا نديرها شوية كبيره. نقسم هاد الفتيته هنايا كما كنتو تشوفوا حباباتي، ونحمو الغاز ديالنا يكون سخون من الفوق ومن التحت هكا. من الفوق ومن التحت. انا قسمت la pâte على زوج pâte، غير هي la pâte غير وحده، قسمتها على زوج. درت شوية تاع شيكولا وشوية تاع بيضة هكذاك. يعني نقول نعاود، درت ربعه تاع نص تاع قابسه تاع واسمه تاع الدهان ولا مارغارين، ديري اللي حبيتي، كاس زيت تاع لاتاي، نص كاس تاع سكر، نص كاس سكر ماشي كبير، نعاود ماشي كبير، وكل واحد والذوق ديالها، ما نجمش نتحكم كل وحده كيفاش تاكل السكر. هيا درت paquet تاع la vanille، paquet تاع la vanille، فيه paquet تاع la vanille، نتاع paquet تاع la vanille. الا عندك باش مسكر خير، ولا عندك مسكر معليش نقصي السكر وديري. والخماره، خمارة sachet ونص ولا sachet تاع 16 غرام. نقسموا الفرينة لا بغيتي ديري زوج انواع هكذا، زوج تاع الانواع، وتشعلي الغاز من الفوق ومن التحت. ما تنسوش غير la vanille. هذه حبه صغيرة قعدت لي هنايا، سكر هذه هكذا، خبطيها كيما هكذا مع يدك هكذا، طبزيها كيما هكذا، والغاز يكون مشعول من الفوق ومن التحت. ولا ما عندكش من الاخر دخليها، شعلي d'abord من الفوق، من بعدك شعلي من التحت. voilà هذيك هي حباباتي. هنا راني قلت لكم واش درت فيها، وكي طيب ان شاء الله راني نوريها لكم، نطلع نحطها لكم في اليوتيوب، نحطها لكم في les صفارت هادوك وتشوفوها كيفاش جات هكذا، باش ما نطولش عليكم الفيديوهات. voilà السلام عليكم. هذيك هي حبيباتي كما كنتو تشوفوا، هذه اللي درت انايا هكذا فيها اللوز مطحون مع الجلجلان، درتها لهم كيما هكذايا. ايا ودرت فيها قسمت la pâte en deux، قسمت la pâte en deux. هنا ما كاش même pas رطل فرينه، درت غير ربعه هكذا، نص تاع الزبدة، واحد 150 غرام تاع زبدة. درت فيه فنجان صغير تاع لاتاي، قد فنجان تاع لاتاي تاع الزيت، ودرت فيه واحد même pas نص تاع الكاس تاع السكر، ودرت فيه paquet تاع la vanille، تاع levure، تاع ال flan تاع la vanille. ودرت فيه pincée de sel، ودرت فيه وشنو تاني؟ ودرت فيه الخميره تاع ال gâteau، paquet ولا paquet ونص، ça dépend. Des fois انايا شحال من خطره سييت هاد خطرات، كاين شي la levure ما تطلعش مليح، ça dépend. شوفي انتي ولا levure اللي مولفه ديريها. هيا ولايمهم وهكذا ديري لها كيما هكذايا، ولا ديري لها طابع، ولا ديري طابع كيما تحبي، ولا ديريها طابع وهذه هي. تشوفوها ان شاء الله كيفاش تجيني من بعد، انا نحطها لكم باذن الله. الغريبة تاعي كي جاتني، هاي حباباتي هنايا، هاكو كما كتشوفوا لصقتهم شوية هنايا. Malheureusement عجزت باش نبدل البلاطو، ندير زوج بلاطويات، جاوني شوية لاصقين هنايا. معليش، غادي نفركتهم من بعد، mais apparemment جاوني روعه روعه روعه، جاوني شابين. هاهي الحباباتي، في شوية تاع 150 غرام تاع زبده، ونص كاس ولا كاس صغير تاع لاتاي تاع زيت، وحده تاع la vanille تاع la levure تاع la vanille ولا la vanille تاع ال flan تاع la vanille، نص كاس سكر ماشي معمر، وقرصه ملح، 16 غرام نتاع la levure chimique. واش بغيت؟ هذا ما كان وقيله، voilà. وقسمت la pâte بين زوج، la pâte هذه درتها شوكولا وهذه خليتها كيما هكذاك. هذه هي حبيباتي، شوفوا كي جا شباب، شوفوا كيفاش جا شباب. غادي جا روعه روعه روعه، جا ما شاء الله. ها هو، شوفوا كيفاش جا. هنا قلت لكم جاني لاصق شوية parce que درت حبه لاصقه قدام حبه. Voilà، هذه هي حباباتي كيفاش جاني هذا الكاطو، ونتمنى يعجبكم حباباتي. شكرا لكم.